السلام البنات، مرحبا بكم معايا في القناه. نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. الفيديو ديال اليوم بحال اللي شفتوا في لو تيتر ان اول برايمارك. دونك مشيت للبرايمارك البارح، وبصراحه بغيت نفيلمي الفيديو اليوم حيت الا مشيت حتى خليت هاد الصاك بحال هكذا راه غادي يبقى محطوط شي سيمانه عاد نصور الفيديو. وقلت خاصني نصورو دابا احسن ما يبقى ليا محطوط هنايا. دونك قبل ما نرجع كل حاجه لبلاصتها، وفي التالي حيت ديما كندير هاد القضيه، ديما كنمشي كنشري الحوايج وهذا وكنقول صافي غادي نخليه حتى نصور فيديو، وكيبقى الصاك محطوط قدامي يومين 3 ايام. في التالي كنهز دوك الحوايج كنصبنهم كنرجع كل حاجه لبلاصتها، وما كندير لا اولا حتى شي حاجه من الحوايج وهذيك الشيء. دونك اليوم قررت قلت ضروري خاصني نفيلميه. غنبدا لكم بالحوايج اللي خديت لولدي هما الاولين. خديت هاد الشورت هذا بحال هكا بلو مارين، وفيه هاد لي بوين هكا في البيض، جاي بحال هكذا، وعنده هاد جوج ديال السيوره من هنا باش تيتقفل، ومن هنايا عنده جوج ديال الجياب بالصديفات، وهنايا فيه هذيك اللعيبه هنايا باش تتزاد السمطه وتتنقص، وجاي بحال هكا عادي. وهاد الشورت هذا خديته ب 14 اورو فوالا. وخديت له عاوتاني هاد الشورت هذا جات معاه هاد لا شوميز هكا في الغوز، جايه بحال هكذا وفيها هاد مخطه هكا بالبيض والغوز، بلا كول، ما عندهاش الكول، جاي الكول ديالها داير بحال هكا، وجايه في الكمام عندها هاد اللعيبه هكا، الا طوال الكمام يشدها بهاد اللعيبه هذه اللي هنايا. وطايا خديت له 12 13 حيت تبارك الله هو طويل. خديت طايا 12 13، الثمن ديالها كدير ب 9 ديال الاورو فوالا. وليت خديت له عاوتاني هاد لي تيشيرت، خديت له 3 ديال لي تيشيرت كل واحد في لون، وكلهم الثمن ديالهم كيديروا بجوج ديال الاورو و30. دوماج ما كيبانش في لا كاميرا مزيان، مي كيدير بجوج الاورو 30. خديت له هذا التيشيرت بحال هكا جاي في هاد التشوكواز هكا ولا بلو سيل، كيبان بلو سيل تما، مي عندي كيبان تشوكواز. دونك خديت له هذا، وخديت له عاوتاني هذا في الكري، جاي بحال هكا حتى هو نفس الثمن، جوج ديال اورو 30، جاي في الكري وجاي فيه هاد الرسمه هكا في الوسط. وليت عاوتاني خديت له هذا في الاحمر، حتى هو بنفس الثمن بجوج ديال اورو 30، ولا طاي 12 13، وجاي هكا في الاحمر حيت ولدي كيموت على اللون الاحمر. وشنو واحد اخر، وخديت له هاد الكلاكيطه هادي هكذا في البلو مارين حتى هي، وهذه الثمن ديالها كانت تدير بواحد الاورو، وخديتها له. الوغ شنو واحد اخر، فوالا نوريكم لي بيجاما. هذه ديجا حلها ولدي، جايه بحال هكا الفوقاني هكا بالكمام، والسروال ديالها جاي بحال هكذا فوالا، فيه هاد لي موتيف هكا في الازرق. انا نوريكم الباكيه. مهم تجي بحال هكا الكبوط والسروال، والثمن ديالها كدير ب5 الاورو. وهذه مازال ما محلولاش، ما ديش نحلها، مي غادي نوريها لكم. المهم هاد البيجامه هكذا تجي بحال هكا حتى هي بالكبوط والسروال جايه بحال هكا، والثمن ديالها هذه كانت تدير 8 اورو. خديت طايه 11 12 فوالا. وليت خديت له عاوتاني هاد البيجامه هذه جايه بحال هكا، جاي الشورت وجاي التيشيرت هكا الفوقاني في الاحمر مكتوبه فيه والشورت في الكحل. هذه حتى هي طايه خديت 11 12 1 متر 52، والثمن ديالها كدير 3 اورو و50. جو كرو صافي ساليت من الحوايج ديال ولدي. غادي ندوز لكم الحوايج، ندوز لكم بعدا شنو خديت ليا لينا شي لينا للدار. كيف ما كتعرفوا عليا انا دائما كنمشي للبريمار كنشري لي زور وكنشري الخدادي، حيت ملي كيقدموا ليا لي زور وهذا كنرميهم ما كنخليهمش صراحه. ومحيت في بريمار لي زور خاسر بزاف، دونك وقتاش ما كنمشي كنشري لي زور. مي هاد المره صراحه ما لقيتش اللوان بزاف، هذوك اللوان كلهم اللي عندهم عندي انا في الدار. دونك بقى ليا هاد اللون هذا اللي ما عنديش، وكان الكري فونسي وانا ما عجبنيش هذاك الكري فونسي، ما بغيتش ناخذه. دونك خديت هاد الغوز هذه فيها
ازار ديال جوج بلايص وفيه لاستيكات باش تيتشد في الماطله. وخديت له لي كوسان ديالهم بحال هكا تيجيو هكا في هذا الغوز بحال هكذا. ولي كوسان تيديروا لي كوسان تيديروا ب 4 اورو ولي زار كيدير ب 8 اورو. فوالا. الوغ شنو واحد اخر؟ وي وخديت هذا البوني هذا نحلو باش نوريكم. هذا البوني ملي كديروا زيت لشعركم ولا كديروا ان ماسك وهذا فوت ما ديروا السلوفه، تاخذوا هذا البوني هذا هنا من الداخل فيه الفوطو من هنايا ديال الميكا، كتحطوه بحال هكذا على راسكم وتتسينوا ساعه او 2 سوايع ومن بعد كتصلوا شعركم. وهذا كيدير بجوج ديال الاورو. الوغ وخديت هاد الكلاكيطات بحال هكا. كاينه هذه في الخضر كتبان في الكاميرا الزرقاء مي هي في الخضر وعندها هادو في الاورانج وهذه في الصفر. هذه لا طاي ان 38 39 وهادو بجوج كيديروا بجوج ديال الاورو و50. فرانشمون جاوني رخاص وقلت علاش لا ما ناخذهمش. فاصون في البحر في الصيف كنحتاجو بزاف الكلاكيطات بحال هكا، فما كنحتاج بزاف الكلاكيطات هكذا. شنو واحد اخر؟ وخديت هاد الفويطات هكا، خديت وحده في الغوز وحده في الابيض. غنوري لكم بعدا كيفاش دايره. كتجي بحال هكا. هذه صراحه ما عرفتش باش لقيتها هكا مطبعه، ما عرفتش باش حتى لقيتها بحال هكا مي معليش. دابا نصبنات فاصون هادشي كله غادي يدخل الماكينه من بعد يتصبن وعاد يدار في البلاكار. الفوطه كتجي بحال هكا فيها هاد الطريزه هذه من هنايا وعندها هاد الشنيتفات هاد الشنيتفات هادو. وفيها هذه حتى هي بحالها في نفس الطايه غير هي في الغوص وحده في البيض. وهذه الثمن ديالها كدير ب 8 الاورو. فوالا. الوغ شنو واحد اخر مازال؟ دونك مازال خديت هاد لي ديباردور. خديت في هاد الكري هكا فونسي وعندهم هكا سميطات باش كيتزاد وكيتنقص. خديت طايه 38. ما عرفتش علاش خديت 38 وقيله شي جوج اللي خديت 38 وجوج خديت 36 مبقيتش عاقله. بانوا لي هادو ديال 38 جاوني كبار شويه مي معليش. المهم كيديروا بجوج الاورو و50. هذا الكري اللي هنايا واحد وقيله اللي كيدير بهذا الثمن، اما الطبق الاخر رخيص على هذا الثمن دونك كيدير جوج الاورو 50. وليت عاوتاني خديت هذا الكري هذا اللي بارد تيجي بارد شويه حتى هو السميطات فيه كيتزادوا كيتنقصوا ولا طاي 38 وهذا الثمن ديالو كيدير بواحد الاورو و80. وخديت عاوتاني هاد الغوص بحال هكذا. هادو باكونت جاوني حيت 36 جاوني. والثمن ديالو حتى هو بواحد الاورو و80. وخديت البيض بحال هكذا وحتى هو السميطات كيتزادوا ويتنقصوا والثمن ديالو بواحد الاورو و80. وخديت عاوتاني لراجلي خديت له هاد القشرات بحال هكا فيها 1 2 3 4 5 والثمن ديالهم كيديروا ب3 الاورو. اي فوالا. وخديت عاوتاني هاد البوندو هذا اللي كنديروا هكذا على راسنا ملي تنبغيو نديروا دي سوان ولا شي حاجه بحال هكا باش ما يتقاش الشعر. خديته هكا في هاد العلبه. هاد الوريده هادي تتزول الا بغيتو تخليوه هكا او ترجعوا له الوريده ديالو بحال هكذا. هاد اللعبه هكا بحال هكا. هذا كيدير الثمن ديالو بجوج ديال الاورو. سمعتوا؟ هيا بنتي فاقت غادي نمشي عندها ونولي نرجع نكمل لا فيديو. دابا غادي ندوزو للحوايج اللي خديت بنتي. خديت لها هادو 3 ديال البيجامات بحال هكذا اللي تيتشدوا هكا من هنايا بدوك الطرقيات. فيها هاد الشكل هذا وهاد الشكل هذا وهاد الشكل هذا. هادو الثمن ديالهم هادو خديت دو 9 ا 12 موا والثمن ديالهم كيديروا ب 9 الاورو و50. فوالا. وشنو واحد اخر؟ وخديت لها هاد الجين كيحمق هاد الجين هذا بحال هكذا سليم. وخديت حتى هو لا طاي 9 12 موا والثمن ديالو كيدير ب7 اورو بحال هكذا. هذا كان مطلق مي انا اللي طويتهم من الرجيلات وعنده جوج ديال الجيوب اللور. وعاوتاني خديت هاد الجين هكا عاوتاني في البيض
حتى هو جاي سليم بحال هكا، وعنده جياب اللور، وكنوريكم الجياب كومسي زعما غادي يديروا فيهم شي حاجه. وجاي بحال هكا. وحتى هو ما عرفتش قلتها لكم دو 9 ا 12 موا، والثمن ديالو حتى هو كيدير 7 ديال الاورو. وشنو واحد اخر الوغ، وخديت لها هاد جوج ديال هاد البوندات هادو اللي كنديروا على الراس، هادو فيهم هاد لو ديسان ديال ايموجي، وهادي جايه بحال هكا بلي كاو نوار بلون، بجوج بهم كيديروا بجوج اورو و50. وخديت لها عاوتاني هادو كيجيو بحال هكذا، كيداروا هكذا على الراس، وكنت كنقلب على شي بوندو بحال هذا وما لقيتوش كاع، ومني لقيتو في بخيمه طرت عليه خديته. دونك تيجي بحال هكا، والثمن ديالو هذا كيدير 3 الاورو. وخديت لها هاد الشوارط هذا ديال الجين دو 12 ا 18 موا، جاي بحال هكا. خديته كبير باش ما يزيرش عليها مع لاكوش، يجيها هو هذاك مع لي بيبي بلي كوش، وهذا باش ما يجيش مزير بزاف. اللهم يجيها واسع وندير لها سميطه، ولا يجيها مزير بزاف ويقجها في كريشتها. دونك هذا الثمن ديالو كيدير ب7 الاورو. وخديت له معاه هاد لا فيست هادي ديال الجين بحال هكذا، تجي هكا والشويرط هكا من التحت. وديجا خديت لها اون شوميز بلونش من سيرجون ماجور، اجي مع هاد اللبسه هادي مزيونه. هادي خديت لا تاي 12 ا 18 موا، والثمن ديال هاد لا فيست هادي كدير ب 12 الاورو. فوالا. وخديت هاد لي بافوار بحال هكذا، حيت صافي دابا بديت نعطي لبنتي الماكله زعما الخضيره ولي فخوي. وخديت هاد جوج لي بافوار بحال هادو صراحه مزيانين، فيها هاد الجويب هنايا الا طاحت شي حاجه ديال الماكله. مزيانين هادو، حيتاش فاش ياكلوا دغيا تغسلوهم هكا في لافابو دغيا وتوليو عاوتاني تمسحوهم وتستعملوهم عاوتاني من بعد. دونك خديت هاد اللولو هذا فيه جوج، فيه وحده بحال هكا في الغوز وفيها هاد القطيطه، وفيها وحده بحال هكا فيها هاد الدوورات بحال هكا باللوان. دونك هادو بجوج الثمن ديالهم ب 3 اورو و50. خديت لها هاد لو بتي جيلي بحال هكذا في الغوز، لا تاي دو 9 ا 12 موا، وكيدير ب 6 الاورو. شنو واحد اخر، وخديت لها هاد جوج كبيبطات بحال هكا ديال ميكي، هذا في الابيض وفيه هاد ميكي هكا، وهذا في الاحمر مخطط بالاحمر والابيض، وفيه ميكي هنايا، وفيه واحد جويب هنايا. هاد الجويب انا عاد شفتو دابا معاكم، فيه جويب هنايا. وهادو من داك لا كوليكسيون ديسني بادي ديال بخيمه، والثمن ديالو كيدير 9 الاورو. وفيه هاد البيض هذا فيه هاد الفريفرات هنايا. الوغ شنو واحد اخر. دونك دابا جينا لهادو خديت لها دي شورت بحال هكذا مع لي تيشورت ديالهم. هذا خديتو لها مع هاد التيشورت، ما عرفتش صراحه واش هادو دي زونسومبل، حيت لقيت الشورطات في قنت و في بلاصه زعما، والتيشورت في بلاصه. هادو خديت دو 12 ا 18 موا، وكيديروا بواحد الاورو، 1 الاورو 75. وهذا حتى هو كيدير بنفس الثمن 1 الاورو 75، وحتى هو 12 ا 18 موا، وتيجي بحال هكا. عجبني هاد التيشيرت هذا. وخديت لها عاوتاني هاد التيشيرت هذا حتى هو 1 اورو 95. وخديت لها معاه هاد التيشيرت هذا، خديت لها معاه هذا. وخديت لها سمحوا لي، خديت لها هاد الشوارط عاوتاني حتى هو بحال هكذا، وحتى هو لا طاي 12 18 موا. وخديت لها معاه هاد هاد التيشيرت تيجي بحال هكا. دونك التيشيرت هكا وتا هو نفس الثمن 1 اورو 95. جو كرو ساي نو مازال. الوغ خديت هاد لا تروس هادي ديال بينيا كولاتا، زوينه صراحه عجبتني. فيها هاد الجوج جيوبه هنايا، واحد جيب هنا وواحد جيب واحد اخر هنايا بالسلسله. هذه تصلح بصراحه للبحر ولا لا بيسين، نجمعوا فيها كاع داكشي ديالكم ديال البحر. وهذا مزيان، ما غادي تقص لا برمله لا حتى شي حاجه من الداخل ولا في لا بيسين حتى هي، وتتشد بحال هكا وتتهز. دونك عجبتني هذه وخديتها. الثمن ديالها كيدير ب7 الاورو. وخديت عاوتاني وحده اخرى بحالها حتى هي بينيا كولاتا هكذا، ومن الداخل تجي بحال هكا، ما فيها لا جيب لا حتى شي حاجه من الداخل.
هذه بصراحه خديتها وقيله غادي نخليها لبنتي، غادي نديرها لها في لو ساك الونجي ديالها، وندير لها هنايا لي كوش ولي كريم وهداك الشيء اللي كنستعمل لها ملي كنكون في الزنقه. نديرو لها في هذه نديرو لها في هذه ونخليه لها في الصاك ديالها. دونك كتجي بحال هكا حتى هي. ونسيت ما قلت لكمش الثمن هذه، حيت اليوم مشيت درت، يمكن لكم تهزوها حتى الا بغيتوها كتخرجوا ديروا ما نعرف في المارشي ولا السوق ولا شي حاجه، ولا ديروا لي كورس تجمعوا فيها كاع هذاك الشيء ديالكم وتخرجوا. انا اليوم حيت لها الثمن، حيت فاش مشيت ندير لي كورس درت سوارت والبسطام والتليفون وكلشي هنايا وهزيتها معايا. وهذا حيت الثمن وخشيتو لداخل خليته باش نوريكم الثمن، والثمن ديالها كيدير 5 الاورو هذه. فوالا البنات، لا فيديو هي تسالات ووريتكم المشتريات اللي شريت من خيماك. تهلاو في راسكم حبيباتي، ونتلاقاو فيديو جاي. وما تنساوش تلتحقوا بيا في الانستغرام وفي سناب شات، غادي نخليه لكم هنايا هنا وهنا باش تلتحقوا بيا في سناب شات وفي الانستغرام. دونك تهلاو لي في راسكم، ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي. باي.